ايه مزبوط يعني. توتر عشان عرس اختك؟ اه شوي. شو بتعملي هالايام؟ بتعلم هون بالكلية. بتعرف كيف هناك الوضع شوي مستواهم واطي. بحب اسافر اتعلم architecture. اه عن جد؟ بسافر على لندن، عندي قرايب غادي. لندن؟ صحتين. في عند الموسيقى حلوة هناك. طبعا عندهم كل شيء. بلكي بتيجي انت كمان. احسن لك هناك. لا هون الوضع مستحيل يتحسن، كله مصايب. بعدين شو بدك في جهاد واصحابه كل الهبل تبعهم؟ بدي اروح ارقص شوي، برجع بعدين.